اليوم الاولاد عليك، عندي اجتماع ساعتين زمن، غديهم واهتم فيهم. علي انا لوحدي؟ Bye bye. معك ساعة ونص بس. شو جوعانين؟ انا ما بياكل الا من ايدين امه. رح احضر لهم اطيب chicken tagliatelle. ما عامل شيء. نبيل بدي اروح اجيب غدا، اقعد مع الاولاد شوي. انا؟ No لا، انطرني. يلا جينا على السوبر ماركت، الاولاد بالبيت ما بتاخر علي. يلا. زيتون. بزيادة. يلا مشي. الزبدة وين؟ في شي عندك سكين هون؟ شو عم تعمل طبخة؟ معكرونه بالحليب. خضرة وين؟ هذا توم. فطر. غسل قبل ما نحط بالبراد. نظف ومغسل، جاهز للاكل. هي الفطر هيدا كبيرة. معكرونه وين؟ اي واحدة؟ مبرومه. هذه هي. حط واحدة تاني. نحن اربعة بس. ما بيقدوا. زيادة. كريم الطبخ. طبخ يا صح؟ وحده ثانية، روح. هلا بدنا جبنه. رات الجبنة هونيك. عندك جبنه بارميزان مبروشه؟ برش لك كل شيء بدك اياه. 200 دنيا خشنه. بهار ابيض وملح. هون ولا مجنون؟ Poivre blanc. ايه. واخر شيء شو بدنا نحط؟ تاني 250 جرام حبش. دخنها معادي. دخن طبعا. حلال ولا حرام؟ حلال. قطع لي اياهم هيك عشان الاولاد ما يتشردقوا. نزيد لها زيتون، قلت لك 20 حبه. ايوه. يوسف حنا رح ياكلوا اطيب طبخه بالعالم. وصلت هون. ساعة وتوصل شروق. يلا نشوف الشباب. هلا هلا. دخلت عليكم، نبيل كان مزعج. هون بدنا ناكل. لا لا. شو no no، هون بدنا ناكل. نخلطهم مع 10 هذه حبة المشروم للحنون. وينو يوسف؟ هذه لك كمان. يا ما نطرتوني. اوه ماتك بتحبك. شتي على ال red carpet. لا انا مش عارفه. دوقها يلا. هاي دوق انا. هات لدواء يوسف. كثير طيب هذا الفطر. هيدا المشروم اللي بيستعملوه بال miso soup. كيف كانت القعدة مع الاولاد؟ اخر مرة.